ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم نسمة. وصفات سهلة وبسيطة. هنعمل بقى النهاردة الرز بالعدس او الكشري الاسكندراني. شوفوا على حسب كل بلد بتسميه ايه يعني. ازاي تطلعيه مفلفل وجميل بالشكل ده، وطعمه طبعا تحفة يعني. بص شكله جميل ازاي. طبعا معايا ان شاء الله الفيديو للاخر وانتوا هتشوفوا كل حاجه فيه. معانا بقى انا مقدماه بس جنب السلطه، في ناس بتقدمه جنب البتنجان مخلل، في جنب البيض، في جنب الصلصه. كل بلد وليها عاداتها يعني، والحاجه اللي تحبيها اعمليها. معانا بقى هنا كيلو الا ربع من الرز. كيلو الا ربع من الرز. ومعانا ربع كيلو من العدس. ومعانا بقى مسكنا بصلايه جبناها قشرناها وبشرناها او اعمليها في الكبه. معانا بقى هنا كده حلة حطينا فيها شوية زيت وشوية زبدة أو شوية سمنة. خليها تسخن قوي وننزل عليها بالبصل. يكون الحلة سخنة، تنزل عليها بالبصل يقوم يعمل معاكي بسرعة 10 دقايق وتكوني خارجة من المطبخ ويكون الرز معمول. توفيرا للوقت خلي الحاجة معاكي سخنة وتكوني بردك متابعاها. معاها جبنا بقى الرز مع العدس الاتنين غسلناهم مع بعض. وانا دي بصراحة بعملها على طول وبيطلع معاكي مفلفل وجميل. يدوبك هنا بقى البصلة خلاص دبلت، هنزل بقى بالرز اللي انا غسلاه ومصفياه. بعدي بقى شوحي فيه، كل ما تشوحي فيه كل ما يطلع معاكي مفلفل، وخليكي واقفه جنبه عشان ما تشوحش من حته وحته لا. اهم حاجه تشوحي من يعني تجيبي من فوق لتحت وتاكدي ان انتي بتقلبي كويس جدا. هننزل بقى ب2 مرقة دجاج مع معلقة كبيرة من الملح، نص معلقة كمون، رشة شطة، مش عايزة الشطة شيليها خالص. ابدأي بقى قلبيهم مع بعض. خلي كل التوابل يعني المرقة الدجاج يعني والملح الحقيقة كله يبدأ يتقلب مع الرز كله. بص كده الرز لونه اتغير خلاص، هو كده خلاص خلص. معانا بقى هنا كده المية سخنت خلاص، هنبدأ بقى نسقيه. يدوبك المية تغطي الرز. لو انتي مش عارفة تعملي بعينك يعني عايري كوباية رز وكوباية مية والعدس من ضمن الرز. وما تقوليش مثلا زود ميه عشان خاطر العدس، لا اسقيه عادي. هنا بقى حسيت ان هو عايز سنه ملح، حطيت معلقه ملح تاني وهقلبها بس عشان طبعا انا كنتش حطاها من الاول. بقلبها بس اللي هي الملح يعني يدوب معاها. يلا بقى اعملوا لايك ومتابعي القناه وفعلوا الجرس واعملوا شير للفيديو عشان يوصلكوا كل جديد. هغطي بقى عليه وخلاص الرز عليه عالي جدا، وهروح بقى مغطيه عليه. اول بقى ما يتشرب هروح بقى طبعا موطيه. طب اعرفه ازاي لو في بنات ما تعرفش؟ اول ما تشوفي الاخرام بتاعته دي وخلاص هو شرب يعتبر الميه اللي هي اللي على الوش كتير، روحي بقى موطيه خالص. خلاص هو بقى خلاص استوى معايا. بص طالع مفلفل وجميل ازاي، وكل رزايه برزيتها. في ناس كتير مش بتحبه عشان خاطر اللي هو بيبقى معجن او بيطلع معاها مش حلو. لا اعمليه وجربيه بالطريقه دي وان شاء الله هيعجبك وهتحبي الرز بالعدس. بصوا جميل ازاي ما شاء الله. مع اخر شويه رز انت هتغرفيهم هتلاقيهم مفلفلين معاكي ولا فيهم اي حاجه وبيلمع بالشكل ده، تحفه جدا.